Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, salut les amis, salam alaikum. J'en ai des messages qui يقولوا أنا j'ai jamais été en Algérie, maman, en Algérie. Alors que Heda c'est un ancien passeport marocain, c'est un ancien passeport marocain. Derrière les années, je vais vous le montrer. أنا ماشي دابا إلكتروني وماشي فو كونت، فري كونت جو سوي بيبليك، جو كوني نحلكم باسبور. أنا غادي نوريكم الباسبور دابا. هذا لونسيان باسبور اللي كيعرفوه المغاربة، هذا مصاوب، ها هذا 305. هذا هو لونسيان باسبور، لونسيان باسبور شوية. هادي ديال بكري كانوا كيديروا لاطاي 1 78، لون العين نوار، لون الشعر نوار. هذا لونسيان باسبور، هي لا فوتو ديالي كانت نوار بلون على ليبوك ديال لا فوتو ديالي. il était une fois. هذا هو لو باسبور، هادي سي لا سينياتير ديالي امضاء صاحب الجواز. دونك فوالا هذا لونسيان تامبر، شفتوه لونسيان تامبر فين مصاوب هانتا لو باسبور. سيناه بدر محمد لو كونسول ا سيدي بلاباس، ها هو هذاك كونسول دو رويوم دو ماروك ا سيدي بلاباس. لو 31 ديسمبر 1980 يكمل، بدا لو 26 ماي 1979. دونك ما فيهش شي 6 موا تقريبا، فيه شي 6 موا. علاش درت فيه 6 موا؟ باش نسلت من الجيري باسكو جون افي مار. درت فيها غير 6 موا، كان صعيب باش دير الباسبور ديك الساعه، درتو. هذا بالك كيما عمرني كنت في الجيري. هذا عندي دوطخ باسبور، ولكن هذا خليته سوفونير باش نبين انني جيت. هادي مرور. ديك الساعه كنا كنخلصوا 300 دينار باش تخرج، 300 دينار. تأشيرة الخروج من الوطن، هاهي هذيك تأشيرة الخروج من الوطن. خديتها في الدائرة، دائرة ولاية تلمسان. كان صعيب دابا ديك الساعة. دونك هاهي هادي شتي تلمسان. لو 11 جوي 1919 خديت لو فيزا، هادي باش خديت لو فيزا، هاهي هادي. وهنا كاينه لا سينياتور لو 16 7 1979، هاهي اون بلو، هادي اون بلو. هذا لو كاشي ديال لاباف ديال الجيري، زوج بغال، زوج بغال. دابا ولات زوج غوت، نوريكم دابا. ها لو كاشي، ها هو هذا، هادي زوج بغال. لو 16 جويي 1979، لو 16 جويي 1979. هذا هو لو باسبور. هادي شوف، هذا الباسبور هذا انا درتو دابا بلاتي. هذا الباسبور درتو ما درت فيه والو. هذا الباسبور دخلت به غير المغرب. ها هو الصفحات خاويين، هما الصفحات كلهم خاويين كلهم. انسى الغونتري دخلت به المغرب. ها هو انسى الغونتري. شوفوا ما كاينش الروتور، يا با لو روتور. ها هما لي باج، يا با دو روتور. مشيه بلا رجعه. J'ai quitté l'Algérie le 16 juillet 1979. هذا التاريخ. ها هو لو باسبور، شتو هو هذا لو باسبور. وهذا المملكة المغربية. كان لونسيان مود هذا كارطون هذا. دونك هذا الكرتون هذا المهنة كطالب. ها السكن، ها هو السكن، ها هو هذا فوبوغ سيد الحلوي الجديد. تلمسان، تلمسان، ها هو هذا. دونك هادشي اللي كنقولو ماشي جو ني با كريي. وغنعاود لكم، عاودنا نوريكم التصويره. هي هادي، هي التصويره ديالي. قرا لو كاشي، ماشي مترافيكي ولا شي حاجه. ان فغي باسبور، ان فغي باسبور ماروكان، فغي باسبور. دي كو جي اتي وصلت لواحد لاج، قلت دابا سنخرج توريست. جي ليسي لو سوليي لا مير، جي تو ليسي، جي ليسي مي. Je suis en privé. Je vais voir. Normalement, c'est pas privé, Miloud. Dis-moi que je veux dire. Il y a des gens qui voient. Je ne suis pas en privé. Il y a Moustaqim avec moi qui voit. Donc, Miloud, هذا le passeport algérien, marocain en Algérie. Le passeport, le premier passeport du carton. Tu as vu? Ah ouais. Ah ouais. L'adresse هو تلمسان. هي دي تلمسان، فوبور دي تلمسان.
دونك بلاتي قلب الكاميرا ونوريك مزيان. Je suis né à Oujda, attention, je suis parti بوحمران تلمسان مع ميزونك الجيريان طالب lycée فوبور سي حلو جديد. هيا دابا لونسيان موديل ها هو هذا طاي 1m78 les cheveux noirs les yeux noirs sans histoire. ها هو هذا الإبراهيمي la jeunesse. ها الكاشي pour voir le cachet ها هو هذا Royaume du Maroc en consulat de Sidi Bel Abbas. هو le timbre. وهذا اللي ما يعرفش هذا هو مسيو بدر. ديرو 1979 Wikipédia vous allez trouver بدر محمد c'était le consul marocain à Sidi Bel Abbas بلاد راينا راي. بلاد راينا راي والعمارنا وبلاد لي فرير زرقي هي هذه. ها هو التاريخ en 1979. فوالا دونك هاي هادي دونك فوالا نوريكم دابا نعاود معكم لا سورس. هذا هو لو باسبور. شوفوا هاد لاباج هادي التأشيرة. Ça c'est le visa. Le visa algérien pour qui t'autorise à sortir du territoire algérien. هاي هادي مكتوبة تأشيرة الخروج من الوطن. تأشيرة الخروج من الوطن خديتها هانتا شتيها خصني قبل لو 30 جويي كون خرجتها لو 11 جويي باش خديتها في تلمسان 1979. ها لاباف لا سينياتير. هذا البغدادي هو اللي سينيها. هيا ولاية تلمسان. ولاية تلمسان بغدادي. هذا بغدادي كان راجل مزيان هذاك البغدادي. وهذه هذه لاباف ماروكان. هذه لاباف لا دوان زوج بغال وجدة زوج بغال. لو 16 جويي 1979 دخلت عن طريق السيارة على الأرض الحدود الأرضية. وهنا هي لو فيزا. هي لو فيزا ديال هي لاباف لو كاشي د لاباف. هاد لو بلو هذا لو 16 7 79 زوج بغال لو كاشي دو لاباف الجيريان. Non, c'est un passeport marocain هذا. هذا المملكة المغربية. هذا باسبور ماروكان درتو في المغرب في الجزائر. ما دارش باسبور الجيريان. جي ريفوزي لا ناسيوناليتي الجيريان. ما بغيتهاش. ما بغيتش لا ناسيوناليتي الجيريان. مانيش عارف انا مشيت لالجيري تو بوتي صغير. داوني خوالي مع الوالده ديالي كانت الجيريان وكيستقلت لالجيري داوني لانه هو كان مع الثوار. كان عايش في وجده مع خوتو مع خوالي اون جينيرال. الوغ من بعد كي كبرت انايا في العنصريه. شفت العنصريه وداك الشيء. جافي ديسيدي دو كيتي لالجيري تو سول جي ليسي ما فامي جو سوي بارتي. من بعد لحقوا عليا. كاين واحد خويا مشى قبل مني لان مشى لاوروبا راه باقي في فرنسا. وواحد كان مشى لاسبان. كان نسلت واحد بواحد باسكو سيتي بوغ ان ماروكان سيتي تري دور دو فيفر ان الجيري. انا اللي كنتسائل دابا السؤال اللي كنعطيه دابا فين هما دوك المغاربه اللي زيفتوهم في 75. انا راه ما زيفتونيش. شتي الباسبور ديالي ما زيفتونيش. دخلت مون بلان غري ما عذبوني ما داروا لي والو. كنت عندي مشاكل معاهم ديما. كنت معتقل ملي كنت صغير تعتقلت. واخر اعتقال ديالي تعتقلت نهار اللي جا. راه معاقني عليه ولاد الحومه ديالي اللي راه درتها انا سيدي سعيد. هذه سيدي حلوي جديد كنقولوا حنا سيدي سعيد. نهار اللي جا فيدال كاسترو جا لتلمسان. Fidel Castro, vous connaissez Fidel Castro, c'est le président communiste de Cuba. C'est le symbole du communisme, c'est le symbole de la révolution, c'est le symbole anti-dictature, anti-impérialisme, anti-monarchie, bien sûr, parce que c'est lui qui a fait chuter avec son groupe de révolutionnaires l'empereur Batista. Donc, Tlemcen, parce que Tlemcen, c'est un signe et un signal et un message au Maroc. Tlemcen, c'est la frontière du nord avec le Maroc. C'est la frontière du nord, c'est pas le sud. Ou Tlemcen, il y a les intellectuels. Ou Tlemcen, il y a l'origine de tous les dirigeants algériens. Ce sont d'origine Tlemcen qui nous عايشين في وجدة. جا النهار اللي جا فيدل كاسترو في l'Algérie وجا Tlemcen, كانت une journée de solidarité en faveur des صحراوة اللي المظلومين المقهورين اللي طردوهم من المغرب.
en faveur d'eux. Donc les étudiants, كلهم خرجوهم obligatoirement, tous les étudiants, tous les élèves, ils خرجوا le boulevard, ils خرجوا la ville avec les drapeaux des Polisario et avec les photos. Beaucoup de photos طلعوا البلاد كامله دي فوتو كلهم اللي كيشوف فيها دابا لي زارجيان تفكروا هذا الشيء لي فوتو ديال نابالم صحراوه مضروبين هنا دوك الشيء كان الفوتوشوب خادمينو حنا ما كناش كنعرفوا كانوا مصاوبين دي فوتو صحراوه محروقين بحال داك الشيء ديال الفيتنام ديك الحرب ديال الفيتنام لا ميم شوز بوتيت سي دي فيتناميان ويكتبوا ضحايا الانتهاكات الانسانيه للقوات المغربيه بين نابالم ضربوا صحراوه وضربوا هذه فهمت والشعب الجزائري يساند الصحراوه هذا الشيء نهار اللي جا فيدال كاسترو جاو جمعونا من لا كلاس من لي كلاس من ليسي انا ديك الساعه كنت في ليسي بن زرجب كان لو بروفيسور سيتي البروفيسور رحمون et le directeur c'était le directeur surveillant général directeur كان هو بن عمار الله يعمر هضر لك بن عمار وهادو كلهم يصوني او ماروك وتما كيصون دي كادر في هاد الزوج لا رحمون ولا بن عمار وكان واحد لي سيرفايون هذا كنقولهم حنايا لي بيون فوق جلا لي بيون كان فيهم جا قلب عليا في القسم لقاني بوحدي قال لي علاش ما خرجتش مع الدراري قلت له هادوك خرجوا بوغ مانيفيستي كونتر لي ماروك contre le Maroc, le Sahraoua et tout ça, le Polisario, j'ai essayé de lui expliquer que je ne peux pas sortir. ما نقدرش نخرج علاش ما نخرجش لأن أنا مغربي ما يمكنش أنا غادي نخرج في هذيك المانيفستاسيون ضد بلادي وهذاك الساعة باقي جون أنايا جو كومبخوني تو اتونسيون ديك الساعة نلعب البيتوز كنلعب بوف ديلان سانتانا ومام الغيوان والمشاهب بديت كان جيتي بلي زانغوس جو كومبخوني الور ما نخرجش من القسم بقى مني منك ضربنا انا وياه طاحت ضرب من هنايا داوني الكوميساريه دو تلمسان لو كوميساريا سنترال واللي كيعرف الكوميساريا سنترال ديال تلمسان فيها ان غران كولوار باش تمشي عند الانسبكتور يدير معاك البحث وكاين في الدروح ان غران كولوار كلشي كيطاباسي فيا كلشي كيضربني ما درت والو ما بغيتش نخرج في المانيفستاسيون ضد المغرب ماشي انا خويا اللي كبير عليا الا ايتي امبريزوني ديرون 10 جور بور ريان وكيقولوا ليه هو ما هذا خويا كيحشم ما كيبغيش يدير بحالي هذا يهضر اللي تري كوني ما نقول لكم سميتو سي مون غران فرير ايني شدوه اعتقلوه وقالوا ليه الالجيريا ما يلبسش هاد لي كوستيم اللي كتلبس سيتي ان كارسون اليغون تري سيتويزون شارمون وكانوا كيعشقوا فيه بزاف ديال لي فام وحتى العيالات ديال لابوليس كانوا كيتسطاو عليه والبوليس ما كيحملوش لان ان ماروكان بوغوس ونقي وديما بروب شدوه اعتقلوه بالليل اعتقلوه لو كافي دو لا غار دو تلمسان ودخلوه ما عرفناش فين مشاو عذبوه واحد العذاب لو بونجا والتيو عذبوه عذاب اللي ما كيتصورش Oui, je continue. Donc, j'espère qu'il ne va pas, parce qu'il ne va pas aimer. ما غاديش يبغوا لهذا الشيء لان عنده بوكو دي سوار حتى هو هرب من الجيري في 75 نهار اللي كانوا يزيفتوا لي ريفولي رفد لافاليز ديالو ومشى باغ لايبور دو سينيا مشى مهرن وجا عنده واحد البوليسي قال لي تي سي مون امي راهم كيزيفتوا المغاربه ريفولي قال لي لا انا نمشي وجافي ان كوزان كو جو سالي بيريكسي محمد كان خدام في لايروبور دو سينيا اللي كاين حدا الكرمه حدا جيت طريق ارزو هو اللي عاونو باش خرج الى ايطاليا اون فرانس en 75 لا نوي ميم جاو يقلبوا عليه لا بوليس الجيريان جاو يقلبوا عليه هو سكيلي فلان je vais pas dire son nom j'ai pas son autorisation d'abord il est grand-père et tout ça peut-être il n'a pas oublié mais peut-être qu'il veut pas que ça se sache انا ما على باليش انا داكشي اللي عشتو في الجيري نعاودو وكنقول للمغاربه هذوك 350,000 فينا هما اللي زرتوهم ريفولي بوركو يغارد لو سيلونس علاش ما يبوزيوش لي تيموانياج ديالهم بوركو لو بوبليك الجيريان يعرف معاناه المغاربه في الجزائر لان اخطر عنصريه كاينه في تاريخ البشريه خلي الانتيسيميتيزم سا سي بيغ راه ما لقاوش كيفاش يديروا لنا المحرقه ويحرقونا ما لقاوش كيفاش يديروا لنا المحرقه بحال صوبيبور وتشيناز ما كرهوش je ne sais pas qui est-ce qui les a empêchés parce que
il nous faisait souffrir le martyr. كان دي ماروكان اللي غيحشم يقول لك انا ما نبينش راسي بلي كنت في الجيري غادي يعيطوا لي الجزائري. نو موا جو سوي ني ا وجده، جو سوي ني ا وجده. مشيت داوني جيتي انوسون، جو سافي با. الجيري خدات لانديبوندونس en 1962. Ma mère elle est algérienne tlemcenienne, mes oncles sont tlemceniens, mon père n'était pas là. Ils ont demandé aux Algériens de rapatrier les Algériens qui étaient au Maroc. Ils دخلوا الجزائر سقلت après le 5 juillet. خوالي دخلوا معاهم اختهم اللي هي ما مير. جرتني انا داتني انا ودات d'autres frères. من بعد elle a eu des enfants. Vous savez que moi je m'appelle Brahimi. Vous savez que mes frères et ma sœur qui est née en Algérie ما عطاوهاش هذا النون دو ابراهيمي، ما عطاوهاش هذا النون دو ابراهيمي. هذا النون ابراهيمي ما عطاوهاش ليها. بون نقلب هذه باش ما غاديش تشوفوا لان لا كاميرا اللي انفيرسي. Qu'est-ce que ça passe? Il a bugué. D'abord, j'espère que je vais continuer. Donc ما عطاوهاش هذا لو نون اللي هو ابراهيمي. هذا ابراهيمي الغوتي بن سالم. الجنسيه مغربيه، هذه مغربيه ماروكان. 23 avril 1959 وجده ماروك lieu de naissance. lycéen كنت في الليسي فوبور سيد الحلوي جديد تلمسان BF 261 305 79. هاد لو نون هذا اللي عندي انا، لو نون دو فامي اللي عند جدودي وعند خوتي وعند كل شيء. Mais ma sœur, parce que nous avons eu, j'ai eu une sœur née en 1965, un frère né en 1969 et un frère né en 1970. Vous savez qu'ils n'ont pas eu l'autorisation d'être appelés Brahimi. C'est interdit de donner un nom patrimonial aux Marocains nés en Algérie. Vous savez pourquoi? Nous يعطيو الاسم عائلي المغربي زاد في الجزائر. À l'époque, je ne sais pas ce qui se passe aujourd'hui. ما غاديش نشهد بالزور parce que j'ai quitté l'Algérie en 79 ورجعت en touriste entre 94 je pense ou 96. Ou vers la fin de العشرية السوداء parce que j'ai été arrêté plusieurs fois par les barrages et les faux barrages. Alors ما كانش عندنا الحق نديروا السميه ديالنا. براهيمي كيقول لك براهيمي سي الجيريان وما خصك ديرها، والسميه الجزائريين هما سميه نتوما في المغرب كتسميو ولد احمد ولد قدور ولد هادي. الوغ ils sont appelés ما سور بنت اي مي فخير ولد سالم بن سالم ولد سالم بن سالم. دونك هاد لي تخوا تدخلوا للمغرب من بعد وداروا لي جيجمون ديالهم. دونك هذا نعطيكم واحد المعلومه اللي ما عارفينهاش المغاربه باش تعرف جيسكا كال بوين واصل الراسيزم اللي ما عارفينوش المغاربه، وبيتيت ميم لي زالجيريان واقيلا شي وحدين ما عارفينوش. الوغ علاش دايرين هاد الشيء؟ باش كي كتمشي اليكول ولا تشدوك البوليس ولا يكون عندك دير شي دوموند ولا شي حاجه يعرفوك غير بالسميه انك ماروكان. باسكو حنا كنتشابهوا لي زالجيريان لي ماروكان اي ميم لي تونيزيان كنتشابهوا. nous avons les mêmes couleurs, nous avons le même teint, nous avons le même langage parce qu'on vit avec eux, le même accent dialectal. عندنا la même chose. Donc pour déterminer et faire la différence entre un marocain et un algérien, ils ont pensé diaboliquement changer le nom de famille. Alors en Algérie كتلقى ولد سالم ولد علي ولد قدور، وكاين اللي سميتو SNP. ديك الساعه كانت القصوحيه ديال الراسيزم. SNP ça veut dire son nom patrimonial بدون اسم عائلي، او son avec ON son nom perdu. هادشي راه كان في الجزائر. هاد الجزائري هاد المغاربه اللي كانوا في الجزائر فينا هما؟ المغاربه اللي كانوا في الجزائر طردوا وداو لهم الممتلكات ديالهم. انا كنشوف فيهم راه طردوا المغاربه كانوا خدامين. المغاربه اللي طردوا من الجزائر كانوا خدامين. سيتي با دي مونديون، سيتي با دي مارجيناليزي، سيتي با دي بوندي، سيتي با دي بروستيتوي، سيتي با دي ديلر، سيتي دي étudiants et leurs parents travaillaient pendant des années. Et il y en a qui sont nés en Algérie. هاد المغاربه اللي طردوا من الجزائر كانوا خدامين، ماشي طلابه، ماشي شفاره، ماشي مروجين المخدرات، ماشي ميم ضيرونجيش في الجزائر. هما مساكن حاسبين راسهم راه ولاو جزائريين. هاد المغاربه يطردوا ماشي كونتريرمون ا موا اي ما فامي. حنا كنا عارفين راسنا مغاربه. وشكون اللي مدخلنا تا مغربيه ندخلها لنا حنايا ان مغاربه؟ من خدينا الثقافه ديال المغاربه؟ نوتر مير كي الجيريان كي تلامسانيان كتقول لنا بلادكم هو المغرب وجده العزيزه، وكتموت على وجده وبقات حتى رجعت لوجده وماتت في وجده الله يرحمها.
Notre mère, Tlemcenienne, qui est algérienne, une grande famille, et tout le monde, tous les Tlemceniens connaissent la famille Mesli, une grande famille Tlemcenienne pure, دخلتنا في راسنا وكانوا كتحقر وكانت كتضرب وكانت elle a fait même de la tôle à cause du Maroc. Ça, c'est une vérité. والناس اللي كيعرفوني في لو كارتي connaissent cette vérité. J'ai jamais dit ça. ما كنتش باغي نقولها باسكو كثروا كيقول لك لي ماروكان امبيت لي الجيريان. راه ما كايناش. المغاربه ما عمرهم امرداو الجيري. ما عمرهم امرداهم. ما يدخلوا لياش اللي ريفولي ولا الاطلس اسني لوبيراسيون تيروريست اللي دارها سو الكوموندمون ديال مدينه توفيق ونزار اي تو سا بور امبيشي العسكر باش ما يديروش لو ميغ سيكوريتي في الصحراء. خلينا من داكشي حنا عارفين كلشي. Écoutez, je passais mon temps à lire. Je connaissais les espions marocains qui sillonnaient toutes les casernes algériennes. كنت كنعرفهم كاينين تماك. مشاو دخلوا قبل مني دخلوا en 77 يعرفوا الجزائر كامله. الجزائر ني با كاشي لي دين ايدي عريانه. الجزائر المغرب ما باغيش الحرب مع الجزائر ولكن الشعب الجزائري داخلت ليه في راسو لان كيقريوها ليه في المدرسه. في المدرسه كيقريوها ان المغاربه اول حاجه المبدا الدراسي في التربيه الوطنيه الجزائريه كيسموها التربيه الوطنيه وفي لي ميزون دو جون اللي عندهم هما لي ميزون دو جون كتسمى الكشفيه ولا لو كلوب دي اف ال ان كيقراو دراري صغار عندهم 7 سنين 8 سنين 9 سنين. ما كانش كاينه لا تيليفزيون على ليبوك دون لي كارتي سيتي لا ميزير لا بوفرتي اي ميم لا تيليفزيون سي تي افي لي مويان باش تشريها ما كانش كاينه تلفازه. دونك عندهم تلفازه وكانوا شي مسلسلات كي اتيريو لي زونفون بحال داكتاري بالي سيباستيان لي مورتال كان نوار بلون. الدراري كيمشيو يتفرجوا ديك المسلسل قبل ما يتفرجوا داك الاخر تيقريوهم تيديروا لهم لافاج سيرفو لون دوكترينمون شنو هي الجزائر والله واناشيد على الجيري بيان سيغ لي زوندروا ديمي ليغ بي كيديروا اناشيد من بعد كيقريوهم ان الجمهوريه هي دوله حره وفيها ناس حرين والمملكه دوله ارستقراطيه استبداديه فيها العبوديه وفيها العبيد وينحنون. وداك الشيء الخطاب اللي كان كيقولوا بومدين هو اللي كيقراوه في المدارس. داك الخطاب انا كنت كنشوف لو ديسكور دو هو بومدين راه قلتها شحال مره كنقول لي الله وعسى في هذا الخطاب في هذا لو ديسكور اللي يعطيه الشعب ديالو ما غاديش يجبد المغرب او المروك. ضروري ما يجبد المغرب ضروري ما يجبد المغرب بور انسيتي على ان بور انسيتي على ان باش يدفع الكراهيه ديال المغاربه وديال المغرب. بورتون المغاربه خدامين في الجيري كوم جو فو راكونت. المغاربه توت لارتيزانا الجيريان توت لارتيزانا سي تري تري رار تلقى شي تلمساني بور خدام في نقول لكم المجبود او السقلي وداك الشيء ديال الدراز او المنسوج. وكي التلمسانيين كانوا يسمعوا يعرفوا هذه المصطلحات. الدراز الحنبل والجفاف ودوك لي بيرنوس المغاربه. لا كوردونوري لي ماروكان. الفلاحه كامله ماروكان. الفلاحه كامله دو ا جيسكا زاد من العساس حتى اللي كيلابوري لا تير وكيحصد وكيدير هو ماروكان. يافي با ان سيل الجيريان اللي كان خدام في الصباط ولا في الدراز ولا في لا ماسونغي ولا في الجنانات في الداليه او الحقول ديال الفواكه او ديال الخضر او ديال الشعير او الذره ما كانش جزائري. علاش؟ الجزائري يقول لك انا راه ماشي مروكي باش نوض نخدم هذه الخدمه ديال تماره. الجزائري كيقول لك انا باغي نخدم بيرو باغي انا ولد مجاهد خصني دروا خصني حقي في بترول. هذه عقليه كاينه وكيعترفوا بها لان ديجا هذاك ديال انت مير وانا مير وشكون يسوق الحمير راه خارجه من الجيري. تو الموند فو ديفينيغ ان مير كيقول لي انت مير وانا مير شكون غادي يسوق الحمير. ولا توليتي الا بغيتي يضحك عليك شي واحد يقول لك انا نمشي نخدم انا مروكي ما يخدم غير الحمار ولا المروكي. هذا مصطلح عادي في الجيري حنا ما كناش كنديوها فيه. Mais on comprenait que les Marocains, ils essayaient par n'importe quel moyen de rabaisser les Marocains. كي كنهضر هكذا ما كنقلبش انا على الفتنه. Je veux dévoiler la vérité. Je veux dévoiler la vérité. D'où est née cette haine. منين تزادت هاد لا ان ضد المغاربه؟ راه ماشي لي زالجيريان. لي زالجيريان ما عارفين والو ولكن كيقريوها لهم. في لي سيرفيس ميليتير ما كانش داك في لي مانوفر ما كانش العدو اكس. تخيلوا يخرجكم عدو اكس كيفاش ديروا كيقول تخيلوا يخرجكم العدو المغربي كيسميو العدو. دونك العدو دخلت لهم في عدو دخلت لهم عدو وديجا مقرينهم ان المغاربه مدلولين ان المغاربه سعايا سيروره طلابه وديك مروكي كيقولوها بواحد الطريقه ديال الاحتقاريه انهم وهما شعب عنده النيف عنده
الكرامه وعنده الشهامه وبلد المليون ونص شهيد الوغ كو نورمالمون اون دوا با اتر فيير دي مور. الناس كتفتخر بالموتى سي مالوغو. نفتخروا بالانجازات، نفتخروا بلي رياليزاسيون سوا دي ديكوفيرت سيونتيفيك وتكنولوجيك ولا الكرياتيفيتي مي كيلكو. ما نفتخرش انا بالموت نقول انا مات لي مليار ولا 200 مليون ولا نو، نفتخر نقول انا شنو نجد، ماذا انجزت الجزائر وماذا انجز الجزائريون منذ الاستقلال. ماشي نقولوا حنا نبقاو نقولوا دوبي اكس طون حنا بلد من السوشيت بور جوستيفيer que nous sommes des hommes, pour exprimer que nous sommes plus hommes que les autres hommes, que notre homme حنا homme ماجيسكيل والاخرين homme مينيسكيل. قضيه نقولها لكم، انا بغيت لي ماروكان. Je lance mon appel, ou j'espère que vous partagez ça, vous lancez vos appels. Les Marocains qui ont été refoulés, كانوا واحد العيالات كانوا خدامين عند لي بورجوا في تلمسان، مرا وعندها جوج بنات كتجمع الفلوس في المخده، حياتها كامله تجمع الفلوس. واحد النهار دير تشري شي دار في لاجيري باسكو نو بونسي جامي ريفونيغ او ماروك، باسكو لي ماروكان اللي كانوا في لاجيري نساو راسهم بلي ماروكان. انا كانوا كيضربوا معايا مغاربه كيقولوا لي ما يبغوش يقولوا مغربي، نقول علاش ما تقولش انت بلي راك مغربي، علاش مدرك. كنكتشف شي واحد مغربي كيبقى يقفقف عليا يقول لي نو انايا غير با وعندي انا نورمالمون الجيريان نورمالمون، كيبقى يدريبلي فيا. كنقول له تي ماروكي تي دوا تخفيها بوركوا، علاش مسكين خايف يبقاو يعايروه مروكي، يلعب كره يعيطوا ليه بالمروكي، راك عارف عقل الصور، يمشي للمدرسه يعيطوا ليه المروكي. المهم حتى في القسم هذه ما عارفينهاش، لكن كان عارفينها في القسم. كنت تقرا من الابتدائي حتى الليسي باسكو جي با في لا فاك اون الجيري. Et fort heureusement, j'ai quitté l'Algérie à cet âge de la fac. تكون تقرا بارك في القسم بك تجي يعيط لك سيغبايون جينيرال يقول لك شكون مروكي هنايا، تي اوبليج دو لوفي لا مان. كيديك المدير، كتدخل المدير كتسنى كتلقى بارك ما كدير والو، واش تا مروكي طاطا ويخلي يقول لك بارك تما كتلقى تماك صافي. علاش؟ بور تو رابيلي aux élèves que toi tu es marocain. Donc il y avait un système diabolique, il y avait un système diabolique pour semer la haine. Ça n'existait pas en Algérie, au Maroc. Ça n'existait pas au Maroc. المغاربة في les gènes ديالهم ils sont sociabilisables et ils sociabilisent les gens avec eux. شتي هنا يجي هنايا n'importe quelle personne تجي لهاد البلاد، n'importe quelle personne bouddhiste, athée, n'importe quelle idéologie, n'importe quelle couleur, n'importe quelle croyance, n'importe quelle religion, n'importe quel esprit يجي المغرب يعيش. علاش؟ لان المغاربه ساهلين في لا سوسيابيليزاسيون، كيسوسيابيليزيو بنادم. انا حسيتها فيهم باسكو انا عشت حياتي غير غربه، كي دخلت للمغرب كاين سارتان ما جافي ان سارتان بروبليم او ديبار في لا فرونتيير، كانوا يعيطوا لي الجزائري باسكو جو سوي فوني دو لالجيري، لابا يعيطوا لي مروكي، وفي الجزائر في المغرب كيعيطوا لي الجزائري. مي j'ai réussi à m'intégrer avec les jeunes d'Oujda. On a créé des bandes de musique modernes, on a fait كل شيء كيعرفوني في وجدة. Je suis très connu public. سول اي وجدي يقول لك كان عندي واحد لو سيرنون ديال روكي. من بعد لي جروب اللي كانوا تماك ديال الموسيقى، بليزيور جروب مودرن. وجو سالي تو لي زامي لابا اللي كاينين تماك، جمال الباسيست، حضري محمد، جلال الجيتاريست، هادو يعقوبي محمد لو باتور. دونك كنا معروفين، وكان عندنا ان جروب دو سيربريز بارتي دو سواري سميتو لوج، تري كوني ا وجده. توت لي سيربريز بارتي حنا معروضين. كانت عندنا لا دونس ديك سا ليبوك، سيتي لو روك ان رول، une partie disco, une partie rock. Je me suis intégré au Maroc, c'est comme si j'ai jamais été en Algérie. Mais avec le temps, بديت كنشوف ان الجزائريين باقيين كيكرهوا المغاربه. علاش؟ على خاطر علاش كان هادشي كنت عايش وانا في الجيري، تكون لعبه المغرب مع الجيري مصيبه. انا عندي كل شيء لو كارتي كيتسناني وقتاش يشوفني باش يسبني ويعايرني. هي ماتش ديال البالون، وكنت صغير ونعقل على الماتش ديال المغرب مع الجيري اللي هي الفرقه اللي كان فيها كلام وعاشور والالماس وعبروق وهدفي. دما في المغرب بيتشو وسالمي بليطو، بيتشو بوجمعه وعلال بزاف كانوا. ما بقيتش عاقل بزاف، مي فرش كنت باقي صغير وشفت هادشي كات دي بروبليم. المعيور والسبان حتى الروتور المغرب ربح 3-0 باش عاد شويه بعدو مني. دونك هادشي هاد لا ان اللي كاينه بين الجزائر في المغرب راه ما كانش كاينه بين الالمان دو لاس والالمان دو الوست، مالغري لا بروباغندا اي ليديولوجي روس كي روج كي كومونيست اي ليديولوجي
كابيتاليست كيدي امبيرياليست. دونك ما كانش كاين هذه الكراهيه، ما كايناش حال